السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده كالعاده. اليوم جايبه لكم وصفه جديده هي تاع القرص بطريقه ناجحه. دائما هذا كنصوبوا للدراري وليداتي ناجحه. بهاد تبعوا المقادير وتبعوا الطريقه ان شاء الله ينجح لكم. كاين اللي ما كيجي قاصح، انا هذا كيجي هشيش بزاف. شوفوا معايا المقادير ان شاء الله. كما كتشوفوا هنايا عندي 6 جبانيات بحال هادو تاع فورص، يكونوا متوسطين، ماشي كبار، ماشي، وعلى حسب الكميه اللي بغيتو. انا درت 6 تاع الدقيق الابيض. عندي هنا كاس صغير تاع الزبده اللي مذابه، الزبده ذوبتها. عندي تقريبا كاس صغير، وحيدوا منها فاش تذوبوها حيدوا منها داك الحليب ديالها من الفوق، تجيكم صافيه هكا الزبده. عندكم كاس صغير تاع سنيده او السكر الثقيل. عندي كاس صغير تاع الزيت. عندي 3 البيضات، تقريبا كاس عنبه ولا كاس يعني ما يكونش صغير بزاف. عندي هنا واحد معلقه تاع النافع، معلقه كبيره تاع النافع، 2 معالق تاع الزنجلان محمر. الزنجلان هنايا عندي 2 معالق تاع الخميره تاع الدار. هنايا كما كتشوفوا عندي الزنجلان دايرين 2 مرات، هذا للتزيين، والاخر اللي هنديرو في المقادير تاع في الوصفه تاع القرص. هادو للتزيين. هنا بيضه باش ندهنها على القرص في الاخر، فاش نبغي ندخلو الفران هندهنوه بالبيض ونديرو الزنجلان. هذا غندوز ان شاء الله هنايا لطريقه التحضير. هنا كما كتشوفوا عندي الاله ديالي تاع العجين. هذه اللي بغى يدير في القصريه ويخلط. بعدا هندوزو باش نخلطوا المقادير بوحدهم، عاد باش ندوزو نخلطوهم مع الدقيق الابيض او الفورص. يعني بعدا هندوزو نخلطوا المقادير اللي هنديروهم في هذا. ندوز هنا عندي الاناء ديالي هكا تاع الزاج، ندوز ندير فيه دوك 3 البيضات. ندوز ندير السكر ديالي او السنيده كاس صغير تاع السنيده. عندي كاس صغير تاع الزيت ديالي، الزيت العاديه ماشي زيت البلديه. اللي بغى يدير البلديه يقدر يديرها. زيت الزيتون، هنا درت غير الزيت العاديه، الزيت النباتيه. درت 2 معالق تاع الخميره كبار، زائد 2 معالق تاع الزنجلان ومعلقه تاع النافع. هادو معلقه كبار، 2 معالق كبار تاع الخميره، معلقه كبيره تاع النافع، و2 معالق كبار تاع الزنجلان. انا هنكب ديك الزبده ديالي اللي ذوبتها او الزبده المذابه. هنخلط هذا الجميع بالخلاط عادي، الخلاط اليدوي. كما كتشوفوا خلطته غير بيدي هكا بالخلاط، كيجي على هذا الشكل القوام. بحال هاد القوام كيجيكم. انا هندوز ندير في الاله ديال العجين ديالي، هندوز ندير الفورص او الدقيق الابيض. هنا عندكم تقريبا 500 مليلتر تاع الحليب او نص لتر الحليب، نصف لتر من الحليب. وما تنساوش يعني هنايا نتوما على حسب العجين ديالكم كتشوفوا حتى كيولي العجين ديالكم يعني هشيش. انا مهم يقدر يكفيني هنايا غير نص لتر الحليب او نصف لتر من الحليب. هنا هندوز ان شاء الله ندير دقيق الفورص، عاد ندير هذوك المقادير اللي درتو في الاخر هنزيد الحليب. عند اول حاجه اللي ما يستعملش آلة العجين نديرو في القصريه الفورص، وهندوزو باش نديرو داك الخليط الاصفر، داك الخليط اللي خلطناه بيعطينا بحال عجين مرمل، يجيكم بحال مرمل بحال بات سابلي.
هنا كما كتشوفوا انا درت الفرص ديالي ودرت هندوز ندير داك الخليط اللي درته. نخلي الاله ديالي باش تدخل داك الخليط يعني ترمل لينا هذاك العجين ديالنا. ان شاء الله من بعد ما ترمل لينا داك العجين بهذاك الخليط غندوزو ان شاء الله باش نديرو الحليب ديالنا. هو كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل. انا كنصب في الحليب ديالي وكنشوف داك بشويه بشويه على ما كيتخلط، واللي كتخلط بيديها كديري الحليب وفي نفس الوقت كتخلطي بيديك، يعني بحال العجينه عاديه، العجينه باش كنديروا ليها الماء. العجينه ديالي راه بدات كتماسك، كل ما دلكتوها كل ما كتكون مزيان، كتجي على هذا الشكل. كل ما دلكتو العجين كيجي مزيان. شوف كيفاش يكون عندي القوام ديال العجين ديالي بحال هكا، كيجي رطب رطب بزاف وهشيش. كل ما كان رطب كل ما كيجي لكم هذاك القرص كيجي رطب. غنخليه هنايا يخمر ليا واحد الساعه وهو يخمر، ولا ديروا 40 دقيقه على حسب كل ما خمرات العجينه ديال القرص كتجي زوينه وكتجي هشيشه وكتنفخ دغيا. هنا دزت باش دهنت اللاطه ديالي بزيت عاديه، زيت نباتيه، او تقدروا ديروا داك البابي ديال هكا فوق اللاطه، داك البابي سولفوريزي ديروا فوق اللاطه وتحطوا ديريكت يعني مباشره بدون وضع الزيت. هنايا انا ما درتش الورق، درت الزيت النباتيه باش ما يتلصقش ليا القرص ديالي. انا كنكورو بهذه الطريقه كما كتشوفوا. هنا من بعد ما خمروا ليا هذوك الكويرات ديالي خليتهم 15 دقيقه باش يختمروا. هنا كما كتشوفوا ضربت واحد البيضه وهندوز ان شاء الله نقرصوا بواحد شويه، ما تقرصوش بزاف حتى يرقاق، خصكم تخليوه شويه غليظ، كتركوه غير شويه هكا وتخليوه. ندوز ان شاء الله نقرصو كامل، ومن بعد باش ندهنو بالبيض وندير له تزيين بالزنجلان، او تقدروا ديروا حتى دوك حبوب الشيا هما كل واحد الذوق ديالو اللي باش بغيتو تزينوا. والتزيين هنا ندوز باش نزين بهذاك الزنجلان ديالي. وغندخلو الفرن على تقريبا انايا باش كطهيه كيطيب ليا كديرو على 350 درجه، تقدروا ديروه نتوما على ديك 200 درجه. كما كتشوفوا القرص ديالي
جاني كتير، يعني بكميه وفيره. درت لاطه اخرى درت فيها القرص اللي العجينه الاخرى اللي شط ليا. ها هي كما كتشوفها حتى هي خمرات ودهنتها بالبيض ودرت ليها الزنجلان ديالي. فنتمنى هاد الوصفه ديال اليوم تعجبكم بزاف وتنال رضاكم حبيباتي. ما تنساوش الى كنتو جداد في القناه تضغطوا على زر صابوني اسفل الفيديو وضغطوا على الجرس باش توصلوا بجميع الوصفات ديالي. ولا عجبكم الفيديو عجبكم شاركوه مع الحباب والاصدقاء، وما تنساوش تضغطوا على زر لايك باش ان شاء الله نجيب لكم دائما الجديد مع وصفات جديده ان شاء الله، مع فلوقات جديده، مع فيديوهات جديده ان شاء الله. نتمنى يعجبكم الفيديو تاع النهار ودمتم في امان الله.